السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد للقناة. قبل ما نبدا كنتمنى تشجعوني بلايك وكومنتير وابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتشاركوا القناة ديالي مع الاصدقاء والاحباب. وعلى بركة الله، الوصفه ديالنا اليوم عباره عن طارت سيترون اللي كما كتلاحظوا مقادير جد سهله. اللي غادي نحتاجوا لنا باكيه ديال الكيكاس، عندنا الزبده المذابه، الطبقه الثانيه غادي نحتاجوا لها نصف لتر د الحليب، 3 معالق د النشا، 3 معالق السكر، عندنا ساشي ديال فاني و6 قطع ديال الشوكولاط ابيض. اما الطبقه الاخيره فهي عباره عن 4 لتر ديال عصير الليمون اي الحامض، عندنا 2 معالق ديال السكر، 3 معالق د النشا، عندنا ساشي ديال فاني. على بركه الله غادي نبداو في طريقه التحضير. كمرحله اولى كما عندي هنايا باكيه ديال الكيكس، غادي نطحنوها، غادي نضيف عليها داك كاس الزبده، من بعد ما طحنا غنجيبو المول ديالنا اللي غادي نعدلو فيه الطبقه الاولى. نخليو الكيكس ديالنا اللي طحنا هنايا، من بعد ما خويت كيكس انني حاولت انا نساويه في القاع ديال اللاطه كما كتلاحظوا معايا. دابا غادي ندخل النبيره يعني الثلاجه باش تشبر شويه، وغادي ندوزو نحضروا الطبقه الثانيه. الطبقه الثانيه عندنا هنايا نص لتر د الحليب، غادي نضيفو له هنايا 3 معالق المايزينا، غنزيدو هنايا ساشيه ديال الفاني، غادي نزيدو 3 معالق ديال السكر. من بعد ما ضفنا العناصر كامله كما كتلاحظوا خصنا نخلطهم قبل ما نعملوهم على النار باش مايزينا ما تكتلناش شي تكتل. من بعد ما حركنا كلشي غادي نعملو على النار حتى تخطرنا كريمه. هانتوما معايا كنبقاو نحركو الكريمه ديالنا وما نوقفوش يدنا، نحركو في الوسط وفي الجوانب باش ما تلصقناش الكريمه. ما عارفين المايزينا دغيا كتخطر الحال. كما كتلاحظوا هنايا ان الكريمه ديالنا وصلت لدرجه ديال الغليان. هاد الاثناء نزيدو عليها القطع ديال الشوكولاط، 6 قطع ديال الشوكولاط، غادي نحركو حتى يدبنا الشوكولاط ديالنا. باش كتجعلنا الكريمه خفيفه. الكريمه ديالنا من بعد ما وجدت كتجي على الشكل الاتي، وغادي نضيفها على الطبقه الاولى. نضيف الكريمه ديالنا كما كتلاحظوا هنايا، حتى كنغطيو الوجه كامل كما كتلاحظوا. بعد ما خويت كريمه على كيكاس غادي ندخلها للنبيره تبرد، وغادي ندوز نوجد الطبقه الاخيره ديال الليمون. من الطبقه الثالثه غادي نعملو هنايا العصير ديال الليمون، كنضيفو عليها هنايا مايزينا، نضيفو هنايا السكر،
كنزيدو ديك الساشي ديال الفاني، وغادي نحركو. طبعا قبل ما نعملو على النار نحركو مايزينا والسكر حتى يذوبنا باش ما يوقع ماشي شي تكتل، يعني نفس المرحله اللي كنعملو من الطبقه الثانيه نعملوها دابا حتى تذوبنا مايزينا. عاد نعملو على النار، نعملو على النار يغلى. كنحركو من هنا الكريمه ديالنا على النار، نحركو من الجوانب ومن الوسط باش ما تطلعش باش ما تلصقناش. المهم انا نبقى تحرك حتى تكون توجد نوريها لكم. الكريمه ديالنا هي وجدت. دابا غادي نضيفو على الطبقه الثانيه، نبقاو مع الشكل النهائي.